يعني سمعت. ايه وين كان رايه يعني في ناس حتنعجب فيه لانه في طقطقه وكذا وهذا، لكن هي مو كل حاجه كذا يعني تتاخذ، مو كل حاجه كذا. لازم يغيروا المدرب، والمدرب الوطني هو الشهري او العطوي. طيب يقول لك ابو ركان رجعتنا للموضوع كنا بعد ما نسيناه. لا يا حبيبي ما نسينا، انا دحين ترى في كل يوم عندنا تفكير ان شاء الله، التفكير بالمنتخب. يقول مشكلتنا في الاداره الفنيه المنتخب، اللي يقول لك التركيز على الفئات السنيه. نقول له جزاك الله خير كلامك صح، ولكن احنا نتكلم عن استحقاق كاس العالم وكاس اسيا. كانتي موجود بالرياض، مدرب يعرف يلعب بالموجود وبسرعه يقفز بالمنتخب بعد 27، يجيب لك خطط بعيده المدى. كانتي ايش رايك فيه؟ كانتي الاتحاد. كانتي للمدرب نابولي. كره ايطاليه. مدرب نابولي كونتي. ايه لا ايوه كانتي. هو كاتب كانتي كمان، انا غلطان. يلا كونتي. والله انطونيو كونتي مدرب عظيم. وهو مع انه يلعب طريقه 3-4-3 وما درب منتخب قبل كده. ما درب منتخب قبل كده. طيب. لكن شوف يعني في ناس كثير على فكره يبغون مدرب الاردن اللي هو المغربي. عفوا مدرب المغرب اللي هو المدرب ليس الاساسي المنتخب اللي جاب البطوله، وهو مدرب مغربي لكنه ليس مدرب المنتخب الاول. في ناس كثيرين يقولون انه هذا المدرب ممتاز، انا ما اعرفه صراحه، لكن هو درب منتخب ويعني شفنا نتائجه والصف الثالث او الجيل الثالث من المنتخب. كان لاعب محترف في اوروبا. اي يعني اتوقع انه يعني هذا اقرب لي من كونتي اذا ابغى. طيب يقول لك دكتور ابو خالد ليش مركز على رابطه الهلال ورابطه الاتحاد؟ لا يا حبيبي، بقول لك كل رئيس رابطه سواء سابق ولا حالي يجي يمسك الميكروفون يغني اهازيجه هو. حتى ترى رؤساء سابقين كانوا اثنين موجودين في الاتحاد موجودين، واثنين في الاهلي موجودين، كل السابقين كانوا موجودين. السابقين انا ما اعرف يعني هو تكريم ولا ايش، وكانوا يقولوا لنا اذا تكريم خلاص ممتاز، خلينا نحطهم يجي يحضروا معانا في المنصه ولا في اي مكان. طيب فماني مركز على نادي وغير، ولا انا بقول لك ركز على اهازيج المنتخب. فين اهازيج المنتخب؟ منتخب فقط، مو حقه الانديه. حقه الانديه هذه انا اعتبرها تقليد، زي المعلق المقلد، ما هو اصلي بالنسبه لي. احب الاصلي، ايش رايك؟ صحيح. طيب وانت رحت هناك مطاعم الاصليه ما شاء الله. طيب طولنا اليوم على محمد، اول مره اطول عليك، انا عارف انه زعلان مني الان، لكن تحياتي للجميع و عودا حميدا يا ابو ركان، وان شاء الله حلقات قادمه افضل للجميع باذن الله. تحياتي. شجون قطر. الموجز الرياضي اهلا بكم. اعلن الاتحاد الاسيوي لكره القدم اعتزامه عن اطلاق دوري اسيا، وتهدف البطوله الى ضمان اقامه مباريات دوليه منتظمه خلال ايام فيفا الدوليه. وصلت بعثة فريق الهلال إلى الإمارات استعدادا لمواجهة الشارقة غدا ضمن مباريات الجولة السادسة من دوري أبطال آسيا للنخبة منطقة الغرب. يلتحق المغربي مروان سعدان لاعب فريق الفتح الأول مع أفضلية التجديد لموسم آخر. برعاية مستشفى الدكتور محمد الفقيه، الرياض، طريق الملك عبد الله، صحتك مهمتنا. لإعلاناتكم على UFM الاتصال المباشر على 05 07 33 36 36 أو مراسلتنا على الإيميل ufm@ufmradio.com. اعرض منتجك، الملايين تسمعك. جميع المشاريع على مستوى العالم تمر بمرحلة نمو وتراجع، ومن أكثر الإشكاليات التي تواجه رواد الأعمال هي كيفية الخروج من هذا التعثر. في برنامج قانون الأعمال نستكشف التحديات القانونية التي تواجه أصحاب المشاريع وأبرز الإشكاليات القانونية التي تواجههم وكيفية إيجاد الحلول المناسبة لها. إذا كنت من أصحاب المشاريع المتعثرة راسلنا وكن أحد الضيوف. برنامج قانون الأعمال يأتيكم كل يوم أربعاء عند الساعة 3 عصرا مع المحامي عبد الرحمن العبد اللطيف والمحامي عمر النويشر على UFM بالتعاون مع شركة نواب للمحاماة.
قلب الديرة نوفر لك الخبر أول بأول بأسلوب خفيف واضح ويقرب لك الصورة. السعودية اليوم نقول لك وش يصير. تابعونا يوميا من الأحد للخميس الساعة 2:15 في السعودية اليوم مع طلال اللطفي. لما يهدى الكون ويخيم على الدنيا السكون، نفتح قلوبنا للشعر ونخلي الكلمة تحكي. خذ عيوني واعطني من حبك قليل، يكفي وانت يدينك مكثرة. ساعة كاملة مع الشعر، مع كل قصيدة تنبض احساس. فكني من عذابي ما قويت السهر، دلني وش اسوي كيف جرحي يطيب. نسمع قصايد تعيش فينا وتبقى في الذاكرة، قصايد تحمل معنى وتخلي الليل أحلى. عطر الليل يأتيكم يوميا عند الساعة 12 بعد منتصف الليل مع بندر الحمودي على UFM. قلب أخضر. حياتك لوحة بيضاء ارسم بها ما تشاء ولونها كما تشاء، ووضع لها بروازا أو دعها حرة بلا إطار، ثم علقها أو استأثر بالنظر إليها لنفسك فقط. أهم ما في الأمر أن تكون أنت سعيد وفخور بما فيها، ولا تكترث بنقد الآخرين إن أتحت لهم النظر إليها، لأنهم سينظرون يتمتمون ثم يرمون برأيهم ويرحلون، وتبقى أنت ولوحتك في النهاية وحيدا. قلب أخضر. مما قالوا. اعلم أن فضل الفعل على القول زينة، وفضل القول على الفعل هجنة، وأن أحكام هذه الخلة من غرائب الخلال. ابن المقفع. مما قالوا. UFM. حكاياتنا اليومية على UFM. للمشاركة في برامج وأداء تواصل معنا على 081-110-99-99. اسمعنا وكلمنا على UFM. تحدي أنا نايم تحداني وأنا أكبر، التحدي أنا نايم وخليك بسم الله الرحمن الرحيم. اسعد الله مساكم مستمعين ومستمعي اذاعه UFM. ارحب بكم انا ياسر عبد الله في حلقه جديده من برنامجكم برنامج المسابقات. للي يبغى يشارك معنا على الهواء مباشره على 018-11-99-99. ويكند كان جميل، اللهم لك الحمد والشكر. أمطار خير وبركة تقريبا على معظم يعني مناطق المملكة. جانا برد قوي جانا برد قوي صراحة، يعني درجة الحرارة 4، واللي تشعر بها على قولة التطبيق هذا 2 تحت الصفر. صار برد الخميس والجمعة كان برد قوي مرة.
لكن عاد انتبهوا يعني البسوا زين، مو يجيك واحد لابس ثوب ابيض يقول ايش ذا البرد؟ اكيد برد يا حبيبي، تدف زين. تدفوا عيالكم الصغار، الصغار يعني ما يقدرون يتكلمون، انتم عاد المفروض انكم تدفون. اهم شيء الله يعزكم الشرابات، لازم الواحد شرابات الشتاء ضروري جدا هذا البرد عشان يدفي عمرك. حياكم الله، رحب بكم، رحب بالانضباط معي. يقول يا درب الشقا يا دوه، هذا من ماجد العتيبي. مدري ايش تعني بس اغنيها، شاعرك لا زاد الحنين يتوه ويسوي اشياء ميدانيه. سعد مساك بالخير يا وجب انتم كل موجودين تحتي، ولكم جميع المستمعين الغاليين كل الشعب العربي. سفيركم من الطائف ماجد العتيبي. يا اهلا يا ماجد، حياك الله، مرحبا ومسهلا. يعني خلاص احنا منا محتاجينكم اهل الطائف، عندنا برد، عندنا مطر، عندنا امورنا زين. بعد الصيف تعال ولا لا يا ماجد؟ طيب 01811 ابو سالم ابوه. يا هلا والله. شلونك؟ يا مرحبا، حياك الله. يلا حيه. الله يحييك. كيفك مع البرد؟ والله البرد قاعد يركض فينا صدق. برد قوي. اي والله. وين رحت الويكند؟ والله يا بس على اساس ان احد خوينا كنت بنجتمع في الخيمه اللي دق عليك قبل كم اسبوع ولا اجتمعوا وبطلنا بالشغله. اوف ليش؟ ما اجتمعوا ليه؟ كلهم مستخبين تحت البطانيات. اوف لا، اللي ما طلع للبر الويكند هذا صراحه راح عليه اشياء جميله. اي والله شو نسوي يلا معوضين ان شاء الله. يلا ابو سالم نبدا. يلا بسم الله. يلا حرف الواو مغني. واجد المهندس. ها؟ واجد المهندس. مغنية. وليسة. ها؟ وليسة. ممثل. واصل القصر. لاعب. واصل الدوسري. واصل الدوسري. واصل اوكي. مخرج. وامر وعلى السلامة.